وكتبت رغد صدام حسين على حسابها في تويتر: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. أيها العراقيون الشجعان أينما كنتم في وطننا العظيم الذي سطع عليه أعداء الحق والحرية والإنسانية في نزعة عدوانية حملت أسوأ ما في التاريخ من بشاعة وعقد وأحقاد متراكمة، فاحتل العراق نتيجة ذلك من قبل الفرس وآخرين ممن سبقوهم من أشرار الأرض، فدمروا كل ما هو جميل وأحرقوا بغدادنا التي تغنى بها كل محبيها والمعجبين بها، وأحرقوا كل ما في العراق من إبداع في مجالات الفكر والعلوم والآداب. نحيي هذه الأيام ذكرى استشهاد بطل الأمة الرئيس الشهيد صدام حسين، الرئيس الشرعي والدستوري للعراق العظيم وباني نهضته، كي تصبح بغداد حادية للركب العربي والإنساني وعمود الخيمة العربية الصلب. ولم ترق تلك النهضة للبعض من أعداء يقظة الشعوب، فانساق حفنة ضالة من حملة الجنسية العراقية وضربوا البلد وأهله بعصا الشر والطغيان، وكبدوا العراقيين خسائر هائلة من الدماء والأرواح البريئة، وفعلوا كل ما يغضب الخلق والخالق. هؤلاء الذين ظنوا ظن السوء أن التغيير نحو الأفضل سيكون باحتلال العراق وتدمير شعبه وقيادته، ونفذوا في ليلة 19/20 من آذار 2003 جريمتهم القذرة والتي انتهت باحتلال البلد في 9 نيسان 2003. ذلك اليوم الأسود سيبقى عارا في تاريخ البشرية والأمم والشعوب، اليوم الذي اجتمعت فيه كل قوى الشر للتخلص من رمز العراق والد الرئيس الشهيد صدام حسين وقيادته الوطنية، وسقطت بعد ذلك كل الأقنعة لتظهر الوجوه القبيحة لهؤلاء الجنات الذين ادعوا الديمقراطية والتحرير. لقد قاوم والدي وإخوتي وأبناء شعبنا الأبطال المحتل حتى الشهادة بإيمان راسخ بالله وببلدهم وحريتهم. اليوم ونحن نحيي الذكرى 14 لرحيل القائد الشهيد صدام حسين، فإننا نجده بيننا الشجاع لقائد وأب أبى أن يخنع للذل أو أن يبيع بلده للمحتل. وراح أبطالنا العراقيون الشرفاء يحذون حذو رموزهم في رفضهم ومقاومتهم للذل والطغيان والاحتلال، مطالبين بحقوقهم وحريتهم في بلدهم والعيش الكريم في وطنهم. وقدموا الكثير من الشهداء من أجل ذلك الهدف السامي، فسطروا أروع ملاحم البطولة التي سيكتبها التاريخ لهم بأسطر من ذهب. تحية لك أيها الوالد الحبيب والقائد البطل في ذكرى رحيلك التي يحييها شرفاء الأمة والإنسانية في كل مكان، وستبقى هذه الذكرى العطرة المشرفة حاضرة بيننا كل يوم، لأنها عنوان عز وفخر لنا ولناسك الذين ساروا على دربك. تحية لرفيق دربك العم الغالي الأستاذ عزة الدوري رحمه الله ورفاقه. تحية لكل شهداء العراق والأمة العربية والإنسانية. أختكم رغد صدام حسين 2020.